مرحبا شباب، راح نعلمكم شلون تحصلون على جواهر من غارة العاصمة مثل ما تشوفون، او عاصمة القبيلة. مثل ما تلاحظون انا عندي شقد؟ عندي ما تشوفون 1007 وسام. شنو اقدر استفاد من هنا يا شباب؟ بالبداية خلينا نصرف ذني اللي عندنا النقاط مال عاصمة القبيلة نطور بيهن، نطور هاي level جديد، مدفع نطوره level جديد. المهم شباب هسه فيديو مالتنا حصلنا هاي النقاط ورا ما ينتهي غارة العاصمة اللي هي تنتهي خلال تقريبا من يوم الجمعة اليوم الاثنين. شوف غارة العاصمة لين تنتهي، بعد يوم واحد يعني يوم الاثنين تقريبا الظهر. يا شباب ايش راح نسوي؟ راح نجي من هنا، العفو، من هنا راح نشتري هذين الجواهر مثل ما تشوفون. شرينا ايش قد؟ 3 ب 300 قطعة، بقى عندي 700. نجي من هنا نبيعهن 10 20 30 جوهرة. مثل ما تشوفون صار عندي 428 جوهرة. بهاي الطريقة إن شاء الله راح أجمع 1500، بنتظر به الأحداث المزدوجة أو العامل السابع والثامن. إذا عجبكم الشرح تابعونا في أمان الله.